الاخبار والصحة. امسكي في الود جلابي، احتمال يجيب لك من الحاجات دي. جلابي، انا متاكد منه. اساله كده، هو دايرني. يا ايهاب، بدور البشوشه. لا والله. انا ذاتي ايهاب ما دايراك، بعرفك من وين؟ انا عرفت 200 مع عم قبرين. ما هو سألني، قلت له لا والله بس. مالك يا يابا بيابوني؟ مالي انا سمحة وصغيرة. صح، سمحة صغيرة. هاي. يا اخي ما قلنا حاجة، نحن ما قلنا انت شينة ولا قلنا كبيرة، لكن مالك ما بتدورني؟ الله يجزاك النبيدي، هو ذات النبيدي هذا شنو لك؟ الله يجزاك يا زيوم. انت ما تقول كلام قلبك، انت ما تقول كلام قلبك، خلنا نورطك. والله يا اخي كلام قلبي قلته. بني احمد. انت تقول كلام قلبك، خلنا نورطك. لا ما تورطنا، اسمع. تاني يا احمد. بس انت محنن اللي بدي معرس هذا. لا لا، ده كده عنده طبيعي طبعا، عادي، البيت ترسم لك وعى، ما في مشكلة. هو بتاع شنو؟ هذه الرسمة هنا بس وتحت كرعين ذاته ما رسمه، ما تخليني ناسي اوريك. لا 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 لا. لا لا، ما مالك؟ شنو طبيعي؟ السودانيين ده كلهم بيتحننوا، معروف السودانيين بالحنه. مالك يا النفيدي؟ يا لطيف. حنا يا لطيف. في بيتك، ما حنا كده ساعة عزبه ولا اقصد. عادي، اسي ما في بنات بيحننوا يدينهم، عندنا عرس. يا لطيف. حتى ولو يا لطيف. ما شفنا على كان شفنا والله في التلفزيونات. وحات الله فيه، اقسم بالله ثلاثة في السودان ده كلهم لما يكون في عرس، في مناسبه، في حفلة، بيتحنن، نقول لا. الكلام ده صح يا ايهاب؟ احنا ما قالوا حرام ولا قالوا فيه حاجة، لكن حقت الرجلين دي بس لا. نحن مرة تتحنن دي ما عندنا والله. لا هي معرسه ولا هي معرسه؟ مين أنا معرسة؟ هو عارف النفيدي، عارف، ما تكذب. عليك الله معرسه؟ النفيدي عارف انا معرسه، والله معرسه. النفيدي ما فضل له شيء، النفيدي عارف انك أسمع، معرس. خلاص. النفيدي أسمع، عارف أسمع. انك بتواصل معاك في الواتساب، النفيدي عارف والله يا النفيدي حاله شقيه معاك انت، اللي اندرع معاك انت. خلاص. النفيدي ده عارف عن كل حاجه، اخو شديد، حكيت له انا معرسه. ما شاء الله. أسألك مبروك الله. والله. هذا ما تصدق، هو عرست ضاقته وين ولا ضاقت العريس، ما تقضي عليه. مالك؟ عرسي قريب ده، خلاص ما مشكلة، قول. هي عرسها قريب لكن ما ضاقت عريس لسه. عرسي قريب. عزمونا. خلاص معزومين. اسي انت ما تسالني الحنة دي حقت شنو، احتمال تكون حقت خطوبه. حقت شنو طيب؟ ما يلا كانت تسالني من البداية. ما انا لا من دسع عني شفت الحنة قلت يا اخي اخيرا بدربها، قبلت بدربها. والله انت ما تبدر بشينا، كانت تسالني طوالي اول. طيب الحنة حق شنو؟ عندنا عرس. العرس ده منو؟ انت مالك؟ عندنا عرس خلاص كده وكده. لا، خلاص عرس جاوبوا. حقك انت ولا عرس دخل ده حق تعرف تاني؟ اكتر. عرس حقك انت ولا حق زول تاني؟ حق زول تاني، قالوا ليه حقي. اها، الناس دي كلها عرست عني في الا انا البايع، سبحان الله. وانا بشوف هسه اولادي كلها ترى بايرين وانا اخوه. خلاص اسمعي. ما كنت معرس اللي فاتت قبل دقيقتين. زي الحربايه، ما عندي مشكلة. بس يعني انا معرس نهاية واخلي التيك توك فكر فيها. اسمع يا هام. المشكلة، اسمعي، المشكلة على لبسك شوال خيش في راسك كان ماشي لنا محل اصله. لا يا انا تيك توك. بتنغب لك. لا. الله النفيد. قلبي ليه الله بتنغب. النفيد. الله النفيد. يهديني بلبس النقاب. اسمع اسمع اسمع. اخلي التيك توك. أها. ترى ابي هو بس مو معرس، لكن النفيدي عرس البابور يا اخي مالك. هي زول هو الكلاب قلنا بيعرفنا، خلي بني ادم وديها وين زول الله يجي شاقه بالسوق وحاجه. مشهورة زيك، مشهورة زيك، مشهورة خلاص. ما خلاص شوف النفيدي، اسمع اسمع، انت عرسها والعب جولات وانا بنكبس بس. قلت لك بخلي التيك توك لما نعرف ذاك وحاط الله التيك توك ده بمسح التطبيق وده تلفون ما دايرة النفيدي، تلفون ما دايرة. ابو الزفت صار. لكن انا ما النوع بجيب، اسمعي، انا ما النوع بجيب لك عربية ولا بجيب لك طيارة ولا بوديك عمره ولا بوديك حج ولا بجيب لك. ترى كده. يرضيكم الله. بيته. انا ببساطة. هسه قبل شوي، اسمعي، قبل شوي ما قلت داير اجي يدلعني ويسفرني برا ويجيب لي عربية لا لا، شوفي الراجل، شوفي الراجل، يمكن في راجل راغب دي كيف بيسويها ليه؟ لا. يجيب لك لا، حتى الطيارة. لو في ما داير التعامل. خلاص اسمعي اسمعي، النفيدي ده بيته راكوبه بتعيشي معاه؟ في قاعد شجرة بعيش معاه. ايه راكوبه كل يوم الهواء عامل منها عود. ها؟ بعد كذاب، كذابه زول، كذابه والله ما تجي. النفيدي. والله ما عبد والله ان شاء الشعري. الله، عين، ان شاء الله نشرب لبن ابل. لا، نشرب لبن ابل بعيش، بنعيش السكن ده نسكن تحت. يا زول والله يا هاب، اسمع يا هاب، وحاد دينا ايمان ما تسمع كلام ده، وحاد دينا ايمان دي ما بتعيش ولا ده ولا ده، دي مارقه يا اخي، دي بتدور شفتها اقل شيء كله شهر سفره، كل شهر جيبه يكون ولا جيب لها من لا هنا. لا، هو ظاهر، هذا الظاهر علامة الحراسة دي، والله حراسة ننظف من قلبي عيلة نظيفة كده. وحاط الله انسانه مسكينه وفقيره ما عنده قروش ما يزال سريري واحد. بعد حراسكم ما نحن السمحة ما دي. قلنا نحن ما قلنا لك عندي قروش، وكان قلت عندي قروش انا ما اصدقك، لكن انت قلت داير زول جلابي، زول يسفرك وزول يوديك وزول الريد دي خليها، والتعامل الثاني خليه، وزول يحججك ويعمر لك دي وحاتنا ايمان عليك انت يجيك نبي الله الخير ارحب يا ثلاث يلا سبعة. ما طوالي كده، ما طوالي كده، انت فاهمني؟ ارحب. اها. شوية بعد ما عرستني شوية، بعد سنة سنتين عمرة، 3 سنوات 4 سنوات ذهب، خاتم واحد خاتمين، 6 سنوات 7 سنوات عربية كده، 8 سنوات 9 سنوات نمشي برا، نسافر لنا شهرين نجي راجعين نغير جو. صح. فما طوالي كده يا نفيدي، احتمال كمان انا اجيك بالخير. ايوه، ايد لايد بتجدع بعيد عن نفيدي. وثانيا انا احتمال اجيك بالخير، ما تنسى، احتمال انا اجيك كده ده القروش اقول لك هاك امسك الخير هاك اقول يجيك المالطية يا رب يا سيدي. لا النفيدي، لا مسكينة البنت حرام مسكينة. عليك جايب لي المالطية مالك عوين انا هيا النفيدي ما قدر ده. ليه راجلك اللي بيعرسك يعالجك؟ خلاص لما نعرس عالجني انا عارفه. اكيد طبعا ما حيقعك، لكن ان شاء الله تلقي منيتك دي كلها سياره وبيت وحركات. والله إن شاء الله يا. طيب. خلني فدا عريسة يا اخي. ايوه عوك حبيبي يا رجال منو ده؟ انت ده هاي انا جيت هنا قلت فتحت ال live ده قلت داير عريس. ابو الزفت ذات. أها. تقلب لك انا شتت والله شتت. البيت ما ينرد ما ينرد نرد. ما انا عارفه ليك، انا قاريها. ما جيت فتحت ال live هنا قلت لكم انا داير عريس. لا، اسمع دي بتونسك، تبى اسمع بتونسك في اخر الدقائق بتقلب عليك دار انا عريس سلامة في الدقائق تقول لا يا السعدية جيب لي طلقني، انا من عارفها، انا من عارفها. عشان كده ما دايرني. ايه ما عارفك انا تنقلبي زي الحربايه. خلاص والله. اسمع خلاص ادينا اختك ولا حبوبتك ولا. انا على فكره انا الوحيده في الاسره طالعه تيك توك، انا دي شنو الله نعني استغفر الله. العين طلعت بي، فهمت؟ اما في الاسره بيكون في واحد ده العين طالعه بيه، صح؟ الحاجه دي معروفه عند كل السودانيين صح؟ صح. طيب بس واحد ده يكون مجنون يا يكون بتاع بنات، انا اللي طلقني بالتيك توك ده بس. اسمعي انت ما كنت يعني كنت في التيك توك ده وكنت صفحتك صغيره، المقطع شهرك اللي هو شنو؟ براي كده مع ناس امكانيات، اول فيديو عملته معاهم تمثيل ولقيت الحاجه جايه معي فخلاص واصلتها. لا كده خليها عني فايدة من الامكانيات والشهره كده. اسمع ما عندك اخت تصبر انك تشوفها علي بايره زي كده ولا انا بايرين ترى؟ عندي لكن انت شوفها كيف. عليك الله سامحه. أي، تقول انت انا كفايه، انا دي معناها بوسع الاسره كلها البيت كله. رايك شنو فيدوش؟ اخوي هوي ما تجمعني معك معلم مالك اخوي، تلقى بكره نفسك كل شيء عاد قاعد ايهاب علي كده كده. لا ما لازم اخذ الله. رايك يا اخوي. ال live ده مرتفع ما قاعدين الا ناس كبشرات بس. اسمع خلنا اسمع يا بشر، انت عرس البشوشه وانا عرس اختها. قفل مرق شتت لكل الحبايب والله شتت. رايك شنو؟ النبي انت ماشي العرس راجع السعوديه صح؟ ان شاء الله انا ماشي العرس والله باذن الله، الواحد الاحد ماشي يمكن بعد 8 يوم بالضبط، بعد 8 يوم نازل السودان ان شاء الله، بعد اسبوع في السودان وبجي راجع. يا سلام يا اخي، السودان قال له جميل. لا يا والله يا ابو نفيدي الدقش. نفيدي، انت طولت مشيت السودان صح؟ 7 سنة. ما شاء الله. انت لو مشيت السعودية كنت عندك كم متابع؟ هو لسه ما مشهور. ما عندي ذا تلفون، وحاتي ما عندي تلفون. خليك ريبيكا. متابع. انت الزول الوحيد المشهور اللي ما لقيت زول مصور معاك، لكن لما ما تمشي لاقي السودان زول. الناس هتصور معاك، ما عشان اي ما برا. لقيت زول، ما لقيت زول. ولا زول لاقوه وين في الخلد. النفيدي نازل السودان اعطاني خلاص، الفيس كله يتملي النفيدي، بس الله يحفظك غايته لما ترجع. الليلة لقيت منوشة عندنا معجبين، ردمت ليك ردمة مصورة معاهم كذي مع ذا نفرين كذي، ديك اسمها منوش، نفرين كذي وهي مصورة غير طرحة فاكهة شعرها، وديلك واحد لابس سبحة، ردمته ليك الردمة ردمة. اوعى ردمتها هي، بس هي ردمتها. النفيدي البنت دي بتحبك، عليك الله مالك. انت هاي كل واحد يحب الحبة تقوم لك في سرعة كان يا ربي يا سيدي تخاف جنات انت داس هي بجنبه وانت خاف انا بتقسم. كيف النفيدي؟ بدي بترد كده لله. زي حبك انت اللي البارحة اللي مسكت التليفون قلت الو يا نفيدي، تعال تعال يا نفيدي تعال، ما فهمت حاجة. بس زي حبك حلوست انت. لك ما ده حلوسه ترى كده بزايد التليفون ما فوق حاجه. انت انا اللي عندي رقمك وانا اشيل اتصل لك، انا وين ذاته وبرصد منه للسعوديه، منطقيا كده. ما هو الناس زي بتصدق، يعني الناس دي هو بتصدق مع انا الناس زي دي دايرين يقتلوني مثلا انت، لكن انا والنفايدي ده، انا النفايدي ده يفرقني الا الموت شتت. البارحة هذول فاتحة live، جيت طلعت معاها، قالت لي شنو انت بتحبني؟ تعال نعرس. قلت لها اعرس لك شنو؟ قالت لي واتساب بجيب الرسائل في الواتساب. قلت لها امشي جيبين. ابى اعرف واحد من المشرفين دفرني وجيت راجع ثاني طلعوني ثاني دفروني نزلوني ثاني، ما جيت. قال شنو؟ دقت التليفون كذي، لا اختها قالت لها النفيدي دقه، يعني ما هم الذين النفيدي دقه، النفيدي دقه. قالت الو الو النفيدي الو، تعال تعال، خلاص ما بجيب الكبشره. الكبشره شنو؟ ريان انا ارحب يا ابو محاسن، حييك. يا اخي انا فاضي. والله النفيدي ما تهورت، انت عارف ال live ده، انا ما اعرف ال live ده، انا الله يديني منه، عندي فيه تهويره كده ده، الحمد لله بتهور. جيب اسد ابو محاسن، جيب اسد، جيب اسد. بتهور. جيب اسد، جيب اسد ابو. ابو محاسن كان ما يدعي ورد ذاته ما شفناه. يا إيهاب. يا ابو الحسن. علي القسم يا إيهاب، أنا زول يعني بقيمك تقييم يا ولد، يعني أنت لو تعلم به ويشهد الله والله. واخيرا من هناك بعربيتك يا اخوي تركب تجيني في مكاني يا اخي. معقول انا قبل كم يوم اقدم لك يا اخي ترفض؟ 200؟ لا والله ما قدمت لك. اول اول الباري يشهد الله يا ايهاب مرتين. والله ما جاتني. هو شيء قبل 3 ايام كنت فاتح live، شبكتي كانت ضعيفة وفتحت ال live وقفلته، وال live كان معلق، لكن والله ما رفضت. إيه لا خلاص، اخبارك امورك؟ والله روق الحمد لله. زي انت براك بتعرفني، انا ما زول برفض يا اخي، معقولة؟ خبرك شنو؟ والله بسط الري. امورك طيب. وين يا انا بشبش؟ Hi guys. اخبارك امورك؟ تمام، انت كيفك؟ يا اخي مبروك يا اخي، ان شاء الله بيت مال وعيال يا اخي. الله يبارك فيك. قالوا عرستي وانا خشيت الصفحة ما لقيت مقطع فيديو كله. ماني معروف. ما لسه انا لما برفع مقاطع الفيديو ذاك خلاص ابقى كده خلاص ما برفع. اخر فيديو انا رفعته ده من الجرتك، الزفاف والجرتك، وخلاص بقي علي بالتيك توك. القسم يا بشبش، انا قاعد في ال live قالوا بشوف يا اخواننا عقدت، قلت خلاص بكره نبارك لها. جيت اليوم الثاني خشيت الصفحة دي حتى ما ما في ذمتك، مما في ذمتك، مما خشيت التيك توك زول قال لك بش بش، شو زول جاي بين علاته كيف؟ والله الزول ده جاي متخرفي خرفنه، انا ما قدرت فيه. لا لا لا، بشبش دي ده ما مقطع الفيديو يا اخوي، شفت اللي طامجت فيها ذيك يا اخوي، قلت لا يا زول. لا. لو لا. ما حاسب ده زول عسل يا اخي. اسمع، اللي لقيت لك زول يدلعك، انا لقيت لك زول يدلعك بش بش، ما حصل. علي براي، مش علي براي. اخبارك امورك؟ تمام والله، انت كيف؟ والله ما شاء الله يا اخواننا، بقولوا لا الزواج بغير يا جماعة، زول يتغير.